بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فحياكم الله وبياكم، وكذلك للمشاهد وللمشاهدة، وأسأل الله لنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح. بالنسبة للمجلس السابق انقطع الصوت خلل فني، لكن لو انقطع الصوت مرة أخرى ينتقلون إلى جمعية الدعوة والإرشاد بأبها قناة اليوتيوب، فهناك البث المباشر يظهر له الصوت إن شاء الله. مسألة مهمة حقيقة. قبل ما أبدأ، يحرص الإنسان على الحضور بقدر المستطاع، لأن أذكر قديما ولا زلت أعايش ألمه. كنت مريض، ما استطعت حضور في درس التدمرية. كنت التدمرية أحبها حب لدرجة يعني أكاد أستظهر هذا الكتاب: أصلين شريفين ومثلين مضروبين وخاتمة جامعة تحتوي على 7 قواعد، ثلثي الكتاب في الأسماء والصفات، والثلث الأخير في القدر والشرع. قواعد 7 مهمة جدا، يرد على الأشاعرة بطريق مباشر وغير مباشر، ثم ينتقل يرد على المعتزلة، ثم ينتقل ويرد على الجهمية وغلاة الجهمية بعدة أجوبة. كلام نفيس. في يوم من الأيام ما استطعت أحضر هذا الدرس، ففاتني أشياء مهمة. وأذكر الشيخ عبد الله بن غديان أحيانا قد يغيب أو يسرح، يفوت أشياء مهمة جدا، فلا بد يحرص الطالب من الحضور ويحتسب الأجر. أذكر سألت شيخنا صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله ونفعنا بعلومه، قلت: يا شيخ، أنا أحضر دروسك أحيانا، هل يغني أستمع أحيانا عن طريق النت وأحيانا عن تسجيلات أكون أنا من طلابك؟ فأعطاني كلمة بالنسبة لي أنا استفدت منها. قال: لا إلا حضورك معي في المسجد في الجامعة. فهذا من عام 1426 تقريبا أو دون، إلى وقت الكورونا، وصار انتقل عن بعد. فلازمت الشيخ واستفدت من فوائد كثيرة، خصوصا مررنا على كتب العقيدة وكتاب في الفقه وأيضا في التفسير، أشياء كثيرة. وفيه مسائل أحيانا فتن تعرض على الشيخ، وأنظر كيف يعالج الشيخ الأمور النازلة، وخصوصا الأمور النازلة على الأمة. كنت أحرص أشد الحرص أستمع إلى العلماء الكبار ماذا قالوا حتى استفيد منهم. فإذا سكتوا ما سكتوا إلا عن علم، وإن تكلموا عن علم، وأنظر كيف يعالجون القضايا. وهذا لا يحصل يعني إذا كان بعيد عنهم. فيجلس بالركب ويستمع إلى كلامهم. وفي الشيخ عبد الله بن غديان كان لا يرى التسجيل، ما يريد يسجل. قال: الكتب الحمد لله فيه الغنية، الحمد لله فيها من يشرح. فهذا الشيخ إذا لم تحضر عنده كيف تستفيد منه؟ ولذلك حرصت أجلس عند الشيخ عبد الله بن غديان، لأن العلم حقيقة هو في صدور الرجال، ينتقل من صدور الرجال إلى الرجال. أما التسجيل الكتاب هذا وسيلة، لكن الحقيقة في مسائل أحيانا قد ما تجدها في كتاب، تجدها من قلب الشيخ، في صدر الرجل، صدر العالم،
لأن قرأ ودرس على مشايخ وقرأ كتب كثيرة جدا، فتحصلت له أشياء بدل ما تتعب أعطيك في خلاصات. وهذا لا بد من جلوس مع أهل العلم بالركب. فاستفدت من الشيخ عبد الله بن غديم في هذا الباب، الشيخ صالح فوزان استفدت فيه كثير من أهل العلم. فأجلس يعني حضور، لأن أحيانا أحيانا يشرح لنا يقول وهكذا. لو في التسجيل تسجيلات الأول كلمة وهكذا، كيف أعرف الصفة وهكذا إلا إذا أنا جالس أستمع وأناظر الشيخ كيف يعالج القضية، كيف يبين وهكذا. وحمد الله صفة الصلاة الحمد لله أخذته على شيخنا محمد بن عثيمين رحمه الله بالتلقي من أول التكبير إلى آخر، وفيها فوائد جمة، فوائد نفيسة. وثم الشيخ أعطانا كل واحد منا يبحث مثلا العبادات على وجوه متنوعة، كماذا نعمل، نفعل مرة هذه تارة ومرة هذه تارة ومرة هذه تارة، لفوائد 4: لإحياء السنة، لاتباع السنة، أدعى لحضور القلب، أيضا أحيانا يكون اختصار في أدعية الاستفتاح، في شيء اختصار الأذكار بعد الصلاة. بعد الصلاة ورد 4 صفات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد ما شيخ شرح لنا هذه الصفات كلفنا كل واحد بصفة. أنا يعني بحث صفة التورك، ورد صفة التورك أكثر من صفة، وماذا نعمل؟ فإذا ورد 3 صفات، مرة أفعل هذا ومرة أفعل هذا ومرة أفعل هذا، فاستفدت من الشيخ. إذا لا بد يعني خصوصا إذا يبين الصفة ما تستطيع عن طريق التسجيل. حتى الكتاب أحيانا قد ما تتضح لك الصورة بتمام التمام إلا جلس مع الشيخ. إذا قالوا هكذا كيف يعني يصعدون، يعني فلا بد تنظر إليه. والعلم هو يعني بالسند يتناقل من عالم إلى طلاب، والطلاب إلى يومنا هذا. أخذوا الصحابة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، والتابعين أخذوا من الصحابة إلى أن وصل إلينا هذا العلم. إذن أنا حرص طلاب العلم بالجلوس في المساجد في حلق العلم، لا يستغني بالتسجيل أو بالكتاب، لا، حضر تستفيد فوائد كثيرة. الملائكة تضع أجنحتها على طالب العلم، تأتينا السكينة، الرحمة، قوموا مغفورا لكم، يذكر الله في من عنده، أشياء عظيمة جدا. الشيخ بن باز 3 ساعات في مجلس واحد، حنا نفصل شوي، لكن مشايخ العلماء الكبار 3 ساعات في قاعدة واحدة، كبار السن في قاعدة واحدة. أذكر الشيخ بن باز إلى 9:30 من بعد صلاة الفجر يقرأ الأذكار، يطول في الأذكار الشيخ، بعدها يتفرغ إلى 9:30 أحيانا. ابن غديان بعد العشاء يمكن 2.5 ساعة نقرأ في قاعدة واحدة. هؤلاء علماء كبار، نحن مقصرين، الله يتوب علينا. أيها الأحبة، هذه لعلها يكون نعم حتى يعني الجلوس عند العلماء يؤخذ منه الأدب والسمت. يا سلام، نعم، يأخذ السمت والصبر والجلد في طلب العلم والنظر إلى الشيخ، يعني في فوائد كثيرة جدا سبحان الله استفدت منهم. يعني أحيانا يعطيني شيخ كلمة وأنتبه لها فأستفيد. كلمة الشيخ يقول ما لا تكون ليس من طلاب إلا حضرت عندي في المسجد، هذه كلمة ما يمكن أقل من يمكن سطر، لكن استفدت بحياتي. ومنها قرأت يعني كتب كثيرة في العقيدة، خصوصا العقيدة أبدأ أخذها بالتلقي. أخذت على شيخنا كثير من الفوزان، غير ابن عثيمين، غير بقية المشايخ. الله يتوب علينا، وجزاك الله خير على هذه اللافتة الجميلة جدا. يا مشايخ، الآن نقطة مهمة، مبحث مهم. هنا لا زلت أرجع ولا زلت في أصحاب النصف. من أصحاب النصف بنت الابن، ترث بنت الابن النصف ب3 شروط. نكتب هنا بنت الابن ترث ب3 شروط. الشرط الأول الانفراد،
الثاني 2 عدم المعصب. الثالث عدم الفرع الوارث الأعلى منها. طيب، قد يسأل سائل ويقول إذا وجد الفرع الوارث الأعلى منها ما مصير بنت الابن؟ انتباه، أقول إذا وجد الفرع الوارث الأعلى منها لا تخلو، يعني ميراث بنت الابن لا تخلو من 3 حالات. إذا وجد الفرع الوارث الأعلى منها لا تخلو من 3 حالات. الحالة الأولى إن كان ذكر سقطت، أي بنت الابن. ناظر، مات شخص عن زوج وابن وبنت الابن. الزوج خذها قاعدة وسنشرحها. الزوج إما النصف عدم الفرع الوارث أو الربع. إذا وجد الفرع الوارث، وجد فرع الوارث، أخذ الزوج الربع. هنا الابن يأخذ الباقي سنبحثها إن شاء الله. لكن بنت الابن ترث النصف بكم شرط؟ ب3 شروط. الانفراد، انفردت. الشرط الثاني عدم المعصب، غير موجود ابن الابن. الشرط الثالث عدم الفرع الوارث الأعلى منها. وجد ولا ما وجد؟ وجد. إذا وجد كم يخلو من حالة؟ من 3 حالات. إن كان ذكر سقطت. الآن بنت الابن تسقط ولا ما تسقط؟ سقطت، لأن وجود الفرع الوارث الأعلى منها الذكر فسقطت. متى تسقط بنت الابن؟ وجود الفرع الوارث الذكر. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية، ناظر، إن الحالة الثانية كان الفرع الوارث الأعلى منها إن كانت أنثى وارثة النصف تأخذ بنت الابن السدس تكملة للثلثين. وهناك أدلة من القرآن ومن السنة. ناظروا، يعني الآن مثلا بنت وبنت ابن. البنت ترث النصف الانفراد وعدم المعصب. بنت الابن ترث النصف بكم شرط؟ ب3 شروط. الانفراد، عدم المعصب، عدم الفرع الوارث الأعلى منها. وجد ولا ما وجد؟ وجد. إذا وجد ما تأخذ النصف، لكن لا يخلو من 3 حالات. إن كان الأعلى منها ذكر سقطت، وإن كانت أنثى وارث النصف تأخذ السدس تكملة الثلثين. بنت الابن وجود الفرع الوارث الأعلى منها أنثى وارثة إيش؟ النصف، إذا تأخذ السدس تكملة للثلثين. انتباه، وهذا فيه دليل نص أو في دليل ظاهر من الآية ونص من السنة. وانتباه لكلمة ظاهر ونص. النص يطلق على 3 معان، منها النص يعني لا يحتمل إلا معنى واحد، تلك 10 كاملة، يعني لا 9 ولا 11، 10 10، هذا يسمى نص. الظاهر يحتمل أكثر من معنى، لكن أحدهما أرجح من الآخر. هناك دليل على أن بنت الابن تأخذ السدس ظاهر الآية ونص في الحديث. أولاً سأذكر لك الآن الدليل من القرآن: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك.
وإن كانت واحدة فلها النصف. قال العلماء بنت الابن تأخذ السدس. أين الدليل؟ هذا الدليل: في كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلا النصف. الدليل موجود 2 ونصف، كيف طلع السدس؟ هذا دقة فهم العلماء، لكن يظهر هذا وسأركز عليه بعد الدليل الآخر من السنة. نصف المسألة: جاء الصحابة رضي الله عنهم سألوا أبا موسى الأشعري رضي الله عنه عن مسألة، عن بنت وبنت ابن وأخت شقيقة. بداية الأمر اجتهد، قال البنت النصف وبنت الابن تسقط واخت الشقيقة الباقي. هذا بداية الأمر. اجتهد، قال اذهبوا إلى ابن مسعود رضي الله عنه فسيتابعني. ذهبوا الصحابة رضي الله عنهم إلى ابن مسعود فأخبروه بفتوى أبي موسى الأشعري. انظر ماذا قال، وهذا درس لنا جميعا. قال: لقد ضللت إذن لو أخذ بفتوى أبي موسى الأشعري. لماذا قال لقد ضللت إذن؟ قال: أقضي بما قضى به الرسول صلى الله عليه وسلم. فقضى الرسول صلى الله عليه وسلم للبنت النصف ولبنت الابن السدس تكملة 2 والأخت الشقيقة الباقي. هنا ابن مسعود عنده مزيد علم، قال: أقضي بما قضى به الرسول صلى الله عليه وسلم. هل بعد قول الرسول صلى الله عليه وسلم قول أبو موسى عالم جليل رضي الله عنه من علماء الصحابة، لكن اجتهد وغاب عنه هذا الدليل. ابن مسعود عنده مزيد علم، قال: لقد ضللت إذن، لأن إذا ورد النص لا يقاوم أي دليل، لا يقاوم أي كلام من الناس، لا يقاوم أي اجتهادات من الناس، يقدم الدليل. ولذلك قال: لقد ضللت إذن أقضي بما قضى به الرسول صلى الله عليه وسلم. هنا فائدة مشايخ، كلمة استفدت من شيخنا ابن عثيمين، استفدت في حياتي يعني وبيان منهجي من خلال هذه الكلمة العظيمة. الشيخ يقول: ينبغي على طالب العلم بل يجب عليه أن يستدل ثم يعتقد، لا أن يعتقد ثم يستدل. لأن إذا اعتقد، بعض الناس عندهم عقائد الخوارج، فإذا اعتقد وجاء الدليل يصادم المعتقد ماذا يصنع؟ إما يضعف الدليل أو يلوي أعناق الأدلة إلى مشربه فيهلك. لكن الإنسان يستدل ثم يعتقد ما دل عليه الدليل فيسلم. يقول جل وعلا: ماذا أجبتم المرسلين؟ لم تسأل يوم القيامة ماذا أجبت فلان أو علان، ماذا أجبتم المرسلين. إذن هذه قاعدة عظيمة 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 جدا، يقدم الإنسان الدليل ثم يعتقد ما دل عليه الدليل. هنا ابن مسعود أعطانا درس، قال: لقد ضللت إذن ما أخذ بفتوى أبي موسى الأشعري، لأن ابن مسعود عنده مزيد علم، عنده الدليل. رجعوا الصحابة إلى أبي موسى الأشعري وأخبروه بكلام ابن مسعود. انظر إلى العلماء الصحابة رضي الله عنهم، انظر هل تمسك أبو موسى الأشعري برأيه وعاد ابن مسعود؟ انظر، قال كلمة عظيمة، قال: لا تسألوني ما دام هذا الحبر فيكم. بل هو أبو موسى الأشعري تراجع عن قوله وطرحه عرض الحائط
وأخذ بكلام ابن مسعود لأنه عنده مزيد علم، عنده الدليل. هذا الحديث فيه فوائد كثيرة جدا، وأحب أن أقف عندها واستخرج الفوائد، لكن هذه إشارات. المؤمن يعظم الأدلة، يعظم قال الله قال الرسول صلى الله عليه وسلم، لا تلتفت كلام يخالف القرآن ويخالف السنة. تجد بعض الناس مع الأسف منهم من يطعن في الصحابة ويعظم. الآن الصحابة لهم منزلة عظيمة. يقول صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا. جبل أحد كم طوله وعرضه، كم وزنه، أموال الدنيا ما تكفي، ذهبا ما بلغ مد كفي الرجل المعتدل ولا نصيفه. وكلمة المد يشير إلى طعام. إذن انظر إلى فضيلة الصحابة رضي الله عنهم. لو الصحابة أنفقوا المد طعام، هم أفضل من ينفق كجبل أحد ذهبا. وهذا الحديث يخاطب صغار الصحابة، فكيف بالتابعين، فكيف من هم أنزل إلى يومنا هذا. إذن فضيلة الصحابة فضيلة عظيمة جدا، ويكفي رضي الله عنهم ورضوا عنه. فكيف تتكلم على من رضي الله عنهم؟ أخشى أن يصب عليك غضبه سبحانه وتعالى. الصحابة هم نقلة الشريعة، فالطعن في الصحابة طعن في الشريعة. على كل حال الإنسان يعظم الأدلة، وهذا مسلك الصحابة رضي الله عنهم. ومن الفوائد أعطى البنت النصف، بنت الابن السدس تكملة الثلثين، واخت الشقيقة أعطاها الباقي. يظهر هذا يوصيكم الله بأولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فيكون نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك. إذن البنات أعلى شيء يصل إليه 2. فإذا أعطينا البنت النصف، إيش كم باقي حتى نصل إلى 2؟ هو السدس فيعطى. إذن أخذ العلماء بنت الابن لها السدس، لأن أعطينا البنت النصف. وش كم باقي حتى نصل إلى 2؟ هو السدس. ولذلك نجمع النصف زائد السدس كم يساوي. نوحد الآن المقامات. الآن مقام 6، لأن المقامات نبي رقم ينقسم على العددين. هو 6 تقسيم 2 كم؟ 3 ضرب 1 3. نضع هنا 3. الموجب نأتي به هنا 6 تقسيم 6 1 ضرب 1 يساوي الآن 4 على 6. نختصرها. شوف رقم ينقسم على العددين. 4 تقسيم 2. من قال 3؟ أحد قال 3؟ كان عندكم؟ احنا عندنا لا 2. بس أنا خابر الرياضيات ما في خلاف بين العلم. قصدك اللي تحت يا رب ارزقني وعجل، لا تستعجل، لا تروح، خليك معنا. الله يسعدك. إيش البسمة الحلوة هذه، جعلها دوم يا رب. الله يسعدك. 6 تقسيم 2 3 صار 2. ولذلك مشايخ ترى 4 على 6 هو يساوي 2 على 3، هو يساوي 8 على 12. أرقام تكبر تصير كبيرة، لكن هو بمعنى واحد. إذن علمنا إذا أعطينا البنت النصف وبوجود بنت الابن من الفرع الوارث، فأحد أعلى للبنات 2. فإذا أعطينا البنت النصف باقي على 2 السدس، فتأخذ بنت الابن. بعد هذا مشايخ نكمل الشرح. أظن إن شاء الله واضح. وتأملوه مرة ثانية ومرة ثالثة، لابد إتقان. إن كانت الحالة الثانية كانت أنثى وارث النصف، تأخذ بنت الابن السدس تكملة 2، وعلمنا الآن تكملة 2. طيب الحالة الثالثة، يا ترى ماذا
إن كان ذكر قلنا تسقط، إن كانت أنثى وارث النصف تأخذ السدس تكملة الثلثين. الحالة الثالثة ماذا أقول؟ هل أقول إذا كان أكثر من ذكر؟ لا، ما يصلح. ليش؟ لأن كان ذكر سقط، يعني سقطت، إذن من باب أولى الاثنين من الذكور يسقطون البنت الابن. إذن ماذا أقول؟ إن كنا اثنتين فأكثر تسقط بنت الابن إلا نقط. شوفوا مثلا عندي هنا الآن بنات وبنت الابن. البنات كم يأخذنا؟ الثلثان. في الورود النصف نبحث إن شاء الله. بنت الابن هي من أصحاب النصف، وترث النصف بكم شرط؟ 3 شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم فرع الوارث الأعلى منها. وجد فرع الوارث ولا ما وجد؟ الأعلى منها وجد. إذا وجد كم يخلو من حالة؟ 3 حالات. احفظوها كذا: إن كان ذكر تسقط، إن كانت أنثى وارث النصف تأخذ السدس تكملة الثلثين، إذا كنا 2 فأكثر تسقط. الآن الأعلى منها 2 فأكثر، إذن إيش يصير الآن؟ تسقط. لماذا سقطت؟ لأن أعلى شيء الثلثين، فقد أخذناه بنت الابن، بنات الابن، عفوا البنات. إذا لم يبقى شيء لبنت الابن تسقط إلا مع وجود المعصب. إلا إذا كنا 2 فأكثر تسقط بنت الابن إلا مع وجود المعصب. والمعصب هنا أخوها أو ابن عمها أو الأنزل منها، بشرط إذا احتاجت إليه. وعلمنا يكون أخوها أو ابن عمها أو الأنزل منها إن احتاجت إليه. هذا يسمى القريب المبارك. مثال: عندي بنات وبنت ابن. البنات يأخذنا الثلثان. طيب بنت الابن من أصحاب النصف، أعيد وكرر حتى يرسخ. بنت الابن من أصحاب النصف، ترث النصف ب3 شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم فرع الوارث الأعلى منها. وجد. إذا وجد كم يخلو من حالة؟ من 3 حالات. إن كان ذكر تسقط، إن كانت أنثى وارث النصف تأخذ السدس تكملة الثلثين. إذا كنا 2 فأكثر تسقط. هذا 2 فأكثر تسقط إلا مع وجود المعصب. وجد المعصب إلا ما وجد؟ وجد، أخذت وياه الباقي. يسمى هذا القريب المبارك. يعني لولاه لسقطت بنت الابن. شفت شلون إن هذا ابن الابن بارك على أخته بالميراث. ولذلك نوجه دعوة للأخوات، نقول: ناظري الآن بنت الابن سقطتي الآن، لكن حينما وجد الأخ المبارك قريب المبارك ورثتي معه. فانظر قيمة هذا ابن الابن. ولذلك لزاما أن تحترم الأخ. إذا قال له: جيب لي شاي، كاس شاي، تروح تجيب لك. حاضر، أنت لولاك ولا كان أنا سقطت. لكن أقول أيضا لا تطيع بالكامل. أيضا ترى أخ مبارك في أخ مشؤوم، هي سترث لكن وجد أخوها سقطت، إذا صار مشؤوم عليها. إذا ماذا تصنع؟ أجل إذا قال لها: جيب لي كاس شاي، لا تجيب كامل، تجيب 3/4. الله يصدق، خرجنا بر النص. إذن أيها الأحبة، إذن هذا هو القريب المبارك. وبين لكم إن شاء الله إيش هو القريب المشؤوم. يسمون العلماء هذه تسميات لأجل الحفظ. طيب، أظن أشبعتها بحثا. بنت الابن ترث النصف ب3 شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم الفرع الوارث الأعلى منها. إذا وجد الفرع الوارث الأعلى منها كم يخلو من حالة؟
حفظها صم فاحفظ فكل حافظ إمام. إن كان ذكر سقطت، وإن كانت أنثى وارثا النصف تأخذ بنت الابن السدس تكملة الثلثين. إذا كنا 2 فأكثر تسقط إلا مع وجود المعصب. والمعصب من هو؟ الأخ المبارك، هو أخوها أو ابن عمها أو الأنزل منها إن احتاجت إليه. سأعطيكم اللغز إن شاء الله تحلون على هذا. فضيلة الشيخ اسمه كريم، الشيخ سعد، ما شاء الله يا أحسك من كسر خاطرك، فأبعني في السوق. أدري تكتب بس وتكتب أحس كذا بخاطرك، أقول لك احترام والتقدير أخي، بعني في السوق وأشتري همك. يقول معزم معزم شيخ تبيعني؟ قلنا احنا نشتري. لا أنا أمزح معك، بس أنا أدري تتابع، بس حبيت أتلاطف معك، أبغى أدخل معك بأي سالفة، بس لا تقطعني، خليني أسولف معك. هذا الشيخ سعد، الله يسعدك ولك من الاسم نصيب. طيب في لغز على هذا وجاوبوا لي، وهذا سؤال سألني الشيخ عبد الله بن عقيل رحمه الله. سأمسح هذا بسم الله، سأنتقل الذي بعده. خلاص طيب المسألة مشايخ سألني الشيخ عبد الله رحمه الله، كان لي موقف طريف معه عن مات شخص عن بنت وبنت ابن وبنت ابن الابن وبنت بنت بنت الابن وبنت بنت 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 الابن وابن ابن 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 الابن. فكروا فيها إلى باكر، إلى بكرة. قسمة أنا الحمد لله الشيخ أعطاني إياها وقسمتها الحمد لله. ها إيش الحل؟ البنت النص. بس بالنسبة كم واحد بس بدنا بنوقف عشان نشرح. البنت النص وبنت الابن السدس تكملة الثلثين. تمام. ابن الابن مع اللي فوق ولا اللي فوق؟ اللي هذه وهذا فقط، الباقي وهذه تسقط وذي تسقط كذا. طيب في قول آخر فكروا فيها. شيخنا أنت عرفت من قبل؟ أي سمعت من قبل؟ متأكد؟ ولا فتحت الجوال؟ ما شاء الله عليك، إجابتك خاطئة. بس ما تسأل علي، ترى سألك يهمني واجد. فإذا أنا أمزح مع إخواني فمن هم أفضل مني، لكن خلاص ما يعني ما بيني وبينك حواجز. أنت دخلت في القلب كذا، كيف دخلت ما أدري. الله يسعدك يا رب. طيب فكروا فيها بعدين عشان ما يروح علينا الوقت، فكروا فيها. طيب مسألة ثانية أنا بأمسحها الآن ونرجع لها مرة ثانية. يسووا عجلوا علي. وهذه من الأمثلة اللي طرحها علي الشيخ عبد الله بن عقيل رحمه الله. طيب ها بمسحها عشان الوقت. ها مسحناها. نجي أيضا من أصحاب النصف يا مشايخ الأخت الشقيقة. تعرف الأخت الشقيقة النصف ب4 شروط: الانفراد، 2 عدم المعصب، 3 عدم الفرع الوارث، 4 عدم الأصل
الوارث من الذكور. تمام. طيب سؤالي، قد يسألني سائل: إذا وجد الفرع الوارث مع الأخت الشقيقة، أقول لا تخلو من حالتين. لا تخلو من حالتين. الأولى لا تخلو من 3 حالات: بنت الابن مع الفرع الوارث الأعلى منها. الآن الأخت الشقيقة مع الفرع الوارث لا تخلو من حالتين. الحالة الأولى إن كان ذكر سقطت، أي الأخت الشقيقة. مثال: زوج وابن وأخت شقيقة. الزوج يأخذ الربع، الابن يأخذ الباقي، سنبحثه بعدين. أخت الشقيقة، إيش أخت الشقيقة؟ من أصحاب النصف، وترث النصف ب4 شروط: الانفراد، انفردت، عدم المعصب، غير موجود أخوها، الشرط الثالث عدم فرع الوارث. وجد ولا ما وجد؟ وجد. إذا وجد لا يخلو من حالتين: إن كان ذكر سقطت. الحالة الثانية إن كانت أنثى وارثة، إن كانت أنثى فأكثر أخذت الباقي تعصيبا مع الغير. ولا يروى علينا ذاك الدليل عن بنت وبنت ابن وابن وأخت شقيقة. الآن البنت النصف، البنت الابن السدس تكملة الثلثين، أخت الشقيقة هي من أصحاب النصف، وترث النصف بكم شرط؟ ب4 شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم الفرع الوارث. وجد ولا ما وجد؟ وجد. إذا وجد كم يخلو من حالة؟ من حالتين. من حالتين: إن كان ذكر سقطت، وإن كانت أنثى أخذت الباقي تعصيبا مع الغير. قال ابن مسعود: أقضي بما قضى به الرسول صلى الله عليه وسلم، قضى البنت النصف وبنت الابن السدس والأخت الشقيقة الباقي. أظن واضح الحين؟ تمام؟ طيب، بس اليوم شوي صعوبة والباقي كله سهل. طيب، باقي عندي الأخت لأب. الأخت لأب ترث النصف كم شرط؟ ب5 شروط، منها الشرط الثالث عدم الفرع الوارث. طيب، إذا وجد الفرع الوارث لا يخلو أيضا من حالتين. بريحكم، هي نفس الأخت الأب مثل الأخت الشقيقة مع الفرع الوارث. أخت الشقيقة مع الفرع الوارث لا يخلو من حالتين، كذلك الأخت الأب مع الفرع الوارث من حالتين: إن كان ذكر سقطت، وإن كانت أنثى أخذت الباقي تعصيبا مع الغير. واضح؟ واضح. إذن أخت الشقيقة مع الفرع الوارث حالتين من حالتين، أيضا الأخت لأب مع الفرع الوارث من حالتين: إن كان ذكر سقطت، وإن كانت أنثى فأكثر تأخذ الباقي تعصيبا مع الغير. أظن ما يحتاج أكتبها الآن، نفس اللي فوق. استبدل بدل أخت الشقيقة ضع أخت لأب. باقي نقطة واحدة وأنتهي من هذا. كم باقي على صلاة المغرب؟ الحمد لله، ترى كلها في عبادة. والله يجيب لنا دعاء عبادة ودعاء المسألة. لابد أكمل عشان يتكامل الموضوع. يمكن أنتهي يمكن لا. طيب، عندي الآن الأخت لأب، لا زلنا الأخت لأب. الأخت لأب
هنا ذكرت أخت لأب ترث السدس، ترث النصف بكم شرط؟ 5 شروط: الانفراد، عدم المعصب، عدم فرع الوارث، عدم الأصغر من الذكور، الخامس عدم الأشقة والشقائق. الخامس عدم الأشقة والشقائق. طيب يا مشايخ، إذا وجد الأشقاء والشقائق مع الأخت لأب، أقول لا يخلو من 3 حالات. سأريحك بإذن الله. تذكرون بنت الابن مع الفرع الوارث 3 حالات: إن كان ذكر تسقط، إن كانت أنثى وارثة النص تأخذ السدس تكملة الثلثين، إذا كنا 2 فأكثر تسقط إلا مع وجود المعصب. نفس الشيء لكن مع الحواشي: الأخت لأب مع الأشقة والشقائق كم يخلو من حالة؟ من 3 حالات. إن كان ذكر تسقط، سقطت. وإن كانت أنثى وارثة النصف تأخذ السدس تكملة للثلثين. وإذا كنا 2 فأكثر تسقط إلا مع وجود المعصب. والمعصب هذا يسمى الأخ المبارك، لولا لا سقطت. تريدون أكتبها ولا يكفي كما تريدون؟ أحيانا أعطيك فرصة تفكر وأحيانا أكتب. إذا ما كتبت لأجل الاختصار قولوا لي إيش اللي تبونه، أكتب الكلمات اللي قلتها أنا الآن من عيوني، بس أنت غالي وطلبك رخيص. يقول الحالة الأولى: إن كان ذكر سقطت. زوج وأخ شقيق وأخت لأب. الزوج النصف والأخ الشقيق الباقي، أخت لأب تسقط لوجود الأخ الشقيق. يقول نخلو ب3 ترث النصف ب5 شروط. الشرط الخامس عدم الأشقة والشقاق، وجد لا يخلو ب3 حالات: إن كان ذكر سقطت، هذا ذكر سقطت. الحالة الثانية: إن كانت أنثى، الأخت الشقيقة أنثى وارثة النصف تأخذ السدس تكملة للثلثين، لأن أعلى شيء للأخوات الشقائق الثلثين. إن أخذت أخت الشقيقة النصف كم باقي حتى نصل إلى الثلثين؟ والسدس هذا الأخت لأب، لأن الأخت لأب اعتبر أيضا هي من الأخوات. الحالة الثالثة: إن كنا 2 فأكثر تسقط إلا مع نقط. عندي 3 أخوات شقائق وأخت لأب، 3 أخوات شقائق يأخذون الثلثين. أخت لأب تأخذ النصف ب5 شروط. الشرط الخامس عدم الأشقة والشقائق، وجد الأشقة والشقائق كم يخلو من حالة؟ من 3 حالات: إن كان ذكر سقطت، إن كان أنثى وارثة النصف تأخذ السدس تكملة الثلثين، إذا كنا 2 فأكثر تسقط إلا مع وجود المعصب. مثلا هنا لو وجود المعصب على 3 أخوات شقائق الثلثين، وأخت لأب مع أخ لأب تأخذ الباقي، لولا لا يعني سقطت. إذن هذا يسمى الأخ المبارك. طيب الخلاصة يا مشايخ، لابد تحفظون هذه ال3 الحالات، الأمور الحالات. أقول بنت الابن مع الفرع الوارث كم يخلو من حالة؟ 3 حالات. طيب بنت الأخت الشقيقة مع الفرع الوارث كم حالة؟ 2 حالتين. الأخت الأب مع الفرع الوارث كم حالة؟
حالتين. الأخت الأب مع الأشقة والشقة كم حالة؟ 3 حالات. أخشى في المستقبل تلخبطون، بنت الابن مع الفرع الوارث الأعلى منها بدل ما تقول حالتين، بدل ما تقول 3 حالات تقول حالتين. عندي طريقة بإذن الله يعني ما تنساه، ألملم لك الآن كل الموضوع. تريدونها؟ أبشروا، خذ هذه القاعدة وبتريحك. الآن هذه القاعدة مهمة، هي تقريبية، كتبتها في كتابي، ناظر وتأملها. مماثل مع مماثل هنا يساوي له 3 حالات. شوف، مماثل مع مماثل يعني فرع مع فرع، فرع مع فرع. يعني مثلا بنت الابن مع الفرع الوارث الأعلى منها. بنت الابن أليس فرع؟ بلى، والفرع الوارث الأعلى منها فرع، صار مماثل ولا مماثل؟ إذا كان مماثل مع مماثل كم حالة؟ 3 حالات. مثل عندي أيضا حواشي مع حواشي، أخت لأب من الحواشي مع الأشقة والشقائق من الحواشي. إذن حواشي مع حواشي، مماثل مع مماثل، كم حالة؟ 3 حالات. إذن نفس الشيء 3 حالات. إذن هنا 3 حالات، أيضا هذا 3 حالات. هنا القاعدة الثانية، مختلف مع مختلف، هنا له حالتان. شوف، مختلف مع مختلف، مثلا حواشي مع فرع، حواشي مع فرع. يعني عندي الآن مثلا أخت شقيقة، أو نقول فرع مع حواشي، بنت البنت، وعندي هنا أخت شقيقة، أخت شقيقة مع الفرع الوارث، أخت شقيقة من الحواشي والبنت من الفروع، صار مماثل ولا مختلف؟ مختلف. إذا كان مختلف له حالتان. إذا الأخت الشقيقة مع الفرع الوارث له حالتان. أخت لأب مع الفرع الوارث كم حالة؟ حالتان. ليش؟ لأنه مختلف، حواشي مع الفرع الوارث. أظن قربت المسألة لكم، ما تنسونها. طيب، أخشى عليكم في المستقبل، احنا قلنا مماثل مع مماثل، قلنا 3 حالات، ومختلف مع مختلف حالتان. أخشى نعكس، مماثل مع مماثل نقول حالتان، ومختلف مع مختلف نقول 3 حالات. نعكس في طريقة بإذن الله بمشيئة الله ما تنساها. خذ هذه الفائدة. ناظر، أناظر ماذا؟ اللي سأكتبه لك الآن. مماثل كم نقطة؟ 3 حالات، إذا 3 نقاط، إذن 3 حالات. مختلف كم نقطة؟ 2 إذا له حالتان. كذا ما تنساها، يقولون عمر أمك تنساها. إذن أرجع وأقول بنت الابن مع الفرع الوارث الأعلى منها كم يخلو من حالة؟ ودي واحد يتكلم، أنا ودي الشيخ، ممكن تجي أمي هنا؟ لا، تعال يا رجال، يلا بسرعة الوقت، لك هدية في كتاب اللي تبيه عندي في شرح قواعد الأربع. أنت احفظ هذا الضابط، مماثل مع مماثل. بنت الابن من الحواشي مع الفرع الوارث الأعلى منها كم يخلو من حالة؟ مماثل 3 نقاط، 3 حالات. تمام. طيب، بنت الابن أخت الشقيقة من الحواشي مع الفرع الوارث، ليش؟ لأنه مختلف مع مختلف. طيب، أخت لأب مع الأشقة والشقائق، حواشي مع حواشي، 3 حالات. ما تنساها. أحسنت الشيخ. أي كتاب تريد؟ في النحو ولا قط في الفوائد؟ شرح الأربع القواعد.
هذه إذا حفظت المتن سأوجيك الإجازة في الحال بعد ما تستمع الدرس، سنعقد درس إن شاء الله لها. طيب يا مشايخ، على هذا اتضح لنا، والباقي كله يكون سهل إن شاء الله. سنكمل جلسة القادمة إن شاء الله. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.